التوحيد مصدر للفعل وحد يوحد توحيدا، وهو أصل دال على الإفراد. فتوحيد الله عز وجل إيمان بوحدانية الله في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته، وإخلاص الدين له تبارك وتعالى. فتوحيد الله عز وجل هو أن يفرد وحده جل وعلا بالإقرار بأنه رب العالمين وخالق الخلق أجمعين، المتصرف في هذا الكون عطاء ومنعا، خفضا ورفعا، قبضا وبسطا، حياة وموتا، عزا وذلا إلى غير ذلك. والإيمان بوحدانيته في أسمائه وصفاته، كما قال الله سبحانه: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. فيفرد بأسماء الحسنى وصفاته العليا، ويؤمن بكل ما جاء في كتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم من الأسماء والصفات، إيمانا لا تحريف فيه ولا تعطيل، ولا تكييف فيه ولا تمثيل، وإمرارا لنصوص الصفات كما جاءت، والإقرار بها كما وردت. والإيمان بأنه سبحانه وتعالى المعبود بحق، ولا معبود بحق سواه، وأن يفرد وحده تبارك وتعالى بالعبادة، وأن يخلص الدين له. وهذا هو معنى لا إله إلا الله، وهي كلمة التوحيد. فلا توحيد إلا بلا إله إلا الله. ولا إله إلا الله التي هي كلمة التوحيد قائمة على النفي والإثبات، نفي العبودية عن كل من سوى الله، وإثباتها بكل معانيها لله تبارك وتعالى وحده، إخلاصا للدين له، وإفرادا له وحده تبارك وتعالى بالعبادة، وبراءة من الشرك وخلوصا منه. وبهذا يعلم أن التوحيد أنواع ثلاثة: توحيد في الربوبية، وتوحيد في الأسماء والصفات، وتوحيد في الألوهية.